مساء الفل على كل الناس اللي بتتفرج علينا النهارده، معكم عماد الصماد، والحلقه المره دي هتكون مميزه جدا، مش بس عشان الحلقه الاخيره، بعتبرها هديه بالنيابه عن كل المصريين والعرب للبنان. خليكم معانا. بما انك مصري واول مره تزور لبنان، ايه اكتر حاجه بتحبها في الصيف في لبنان؟ بلوع بلع جزين وشلالات جزين والجمال والحلاوه والبيوت القديمه يا عمده. فرية حلوة أوي. صباح الفل. صباح الفل. لبنانيمتش أمنية شاد. الترجمة. أنا بلبنان أكتر شي بحب منطقة عنجر. جوني فيها التليفريك وفيها الباراجلايدينج والجو جميل أوي. أنا بحب لبنان أوي أوي. خدي. بالصيف كل ليلة في ظهرة. إذا بتكون تجا على لبنان. بالمدينة في سهرة. وبالضيعة في مهرجان. برمانة الطبيعة حلوة كتير. بيروت. وطبعاً تنورين. بحب صور وبحب شواطئ صور وبحب عمدة. أنا بحبك كمان حبيبي عمدة. شباب. تبولة فتوش كبة نية. مقدوس فتوش شبارة. تبولة كبة. يلا تشرفنا. وشري. الرقص والموسيقى العالية وكل شيء. نص ساعة تطلع على الجبل ونص ساعة تنزل على البحر. بلبنان في كتير نقص. كله بناء. وضع اقتصادي مش منيح، ما في مصاري، ما في شغل، بس اقدر بنفس الوقت شي يلاقي محل بالمطعم. كتير غريب فيك تبرم لبنان بخمس ساعات بس مع العجقة بدلك خمس ايام. برج حمود شوارع بتفوت بتضيع، ما بتعرف وين انت، جاتو ضياع، وبتصير بدك تدق للدرك يجوا يخلصوك من الشارع. الارز اكيد الارز. الجو الحلو بين الناس وكيف يجتمعوا، بحب بعضه، كله بيحكي على بعضه. شواطئ البترول وخصوصا الموزز الجامدة قوي. يا ريت كل الناس تيجي تزور لبنان. تعوا على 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 لبنان. يلا ناطرينكم. سيدا. هوبا سيدا ستايل. سيدا ستايل. سيدا ستايل. هوب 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 هوب.